نيجيريا هو البلد شوية صعب، ولكن مالي، كوت ديفوار، السنغال، بوركينا فاسو، حتى يعني كاين شوف كاين شوية الغانا، نيجيريا. غانا مقبولة. شوية l'Afrique اللي واعرين c'est les anglo-saxons. صح، نيجيريا. les francophones عاقلين، عاقلين قباح les anglo-saxons. وثاني اسمع، وثاني الناس يتطور. صح، الناس يتطور دوكا، كاين التلفاز، كاين الناس راهم يشوفوا كيفاش ما يعرفوا محرز ويعرفوا les اللاعبين هذوما عبر التلفاز. donc البلدان تاع الافريقية تطورت، تشوف الناس كيفاش راهي الحضاره، ما غير السلم، ما كاش la bagarre، ما كاش الحجر، ما كاش، c'est très important. إذا قبل ما نروح لفاصل آخر وبعدها سنتحدث عن لقاء الافتتاح اليوم والحفل الافتتاح، لو نشوفوا رشيد وميدو، علي بن شيخ وأمين أكساس، تصريحات عناصر المنتخب الأنغولي، كل من جوناثان دومينيك وجوناثان بواطا، وما قاله هذا الثنائي حول لقاء الجزائر أنغولا. C'est très bien que l'Algérie, ça va être une équipe qui est très compétitive. Ils ont l'objectif de remporter le titre. C'est vrai que la dernière participation qu'ils ont eue n'était pas forcément celle qu'ils attendaient. Donc on sait que c'est un match difficile, mais on va jouer notre coup, le coup à fond. Effectivement, comme j'ai bien expliqué, l'Algérie est une équipe qui est très compétitive. Ils veulent faire bon augure pour cette compétition. Maintenant, nous aussi, on croit en nos qualités. Ça fait aussi 5 matchs qu'on ne prend pas de but, donc on va faire le maximum pour pouvoir faire une bonne prestation face à l'Algérie. Il y en a plein, je veux dire Mahrez, pour en citer qu'un, mais j'aime bien aussi Benasser, je peux dire aussi Slimani, ils sont vraiment une belle équipe. Et je leur dirais, je fais juste bonne chance pour la compétition. C'est magnifique, en tout cas je félicite la Côte d'Ivoire et puis la CAF pour l'organisation. En tout cas, nous sommes très bien installés, il y a tout ce qui est nécessaire pour que nous puissions se préparer au mieux pour la compétition. Et voilà. Je pense que c'est l'équipe le plus gros morceau du groupe, si on doit regarder en termes de stats. Et donc c'est le match, je pense aussi, idéal pour commencer, pour voir directement d'entrée, c'est mieux de commencer avec l'équipe favorite du groupe. Et on va faire le maximum pour arracher quelque chose de ce match. On a travaillé, on a été 10 jours, 9 ou 10 jours à Dubaï, qui s'est terminé avec une victoire 3-0 contre le Bahreïn. Donc maintenant, on va essayer de prendre cela et le transférer ici dans cette CAN, et notamment le premier match dit contre l'Algérie. Secret, non, on a marqué quand même 3 buts contre le Bahreïn ici le dernier match. C'est sûr qu'avant ça, on a eu quelques difficultés. C'est vrai que défensivement, on était solide. On a réussi à régler ça le dernier match et maintenant, c'est espérer continuer dans cette dynamique, l'a dit contre l'Algérie et les matchs à suivre. On est juste là pour essayer de prendre le maximum de points. On sait que ce ne sera pas facile, on ne va pas arriver là et se dire que tout va se dérouler tapis rouge. On sait que ça va être un combat et on est prêt à se battre. إذن الجميع جاهز، رغم أنهم يعترف عناصر المنتخب الأنغولي أمين أو ميدو بأنه المنتخب الجزائري منتخب متكامل، لكنهم يلعبوا كل حظوظهم في هذه المواجهة الأولى التي ستلعب يوم الاثنين أو سهرة يوم الاثنين. أكيد، خاصة المباراة راح تنطلق ب0-0، لذلك كل شيء تبدا 50-50. كل المقابلات تنطلق صفر مقابل ومن بعد صفر. بعدها حسب مجريات المباراة، هما ما عندهم ما يخسروا اليوم. هما يبحثوا على كما يقول لك لو كان نتيجة أخرى غير فوز المنتخب الجزائري فهي في الحقيقة هي مفاجأة. مفاجأة، نعم. لأنه الجزائر هي l'outsider، هي المرشح في هذه المباراة أنها تفوز وتنطلق جيدا، لذلك هم يبحثون على هما اللي بالنسبة لهم نقطة التعادل تعتبر نتيجة جد إيجابية مقارنة بالمنتخب الجزائري اللي لو ما يفوش راح تكون une déception، en même temps راح تكون نتيجة سلبية، دوك نحبونا نكرهوا. نعم، رشيد عباد، سنة نسخة ما نروحوش النسخات السابقة وين في بعض الأحيان منتخب أنغولا كان يحقق بعض النتائج، كان عنده جيل وصل حتى لكأس العالم، لعبوا كأس العالم في 2006 على ما أعتقد. 2006 في ألمانيا. 2006 في ألمانيا لعبوا كأس العالم، لكن لعب كأس منذ العالم. 2010، نسخة 2010 انهزموا في الربع النهائي أمام غانا 1-0 بصعوبة. نسخة 2012 بغينيا الاستوائية الدور الأول، غادروا الدور الأول بفوز على بوركينا فاسو، خسارة أمام كوت ديفوار وتعادل مع السودان. نسخة 2013 ما شاركوش في نسخة 2014 بجنوب إفريقيا الدور الأول أقصيوا. نسخة 2019 بمصر ودعوا أيضا المنافسة في الدور الأول. هل تعتقد أنه الفريق هذا أو المنتخب هذا ستكون مشاركته شكلية أم حذاري من المفاجأة؟ حذاري من المفاجأة، لأن الفريق هذا جاب طموحات، ما كان حتى فريق يجي يقول لك باش هما عندهم طموحات وعندهم une envie، خاصة أن في في المنافس تاع الجزائر يلقاو يعني تحفيز، يلقاو une motivation. يقول لك اليوم on joue devant de grandes stars algériennes à l'instar de بن طالب، محرز، بن ناصر، سليماني. donc هما تجيهم هذيك la motivation باش يقول لك حنا on battra cette équipe، on crée l'exploit، باش كيما يقولوا ils vont faire كيما يقول لك un exploit في la Coupe d'Afrique، كل انظار دور لهم. حنا نعرفوا ان انغولا هذا العام يعني اللاعبين متركزه من بيترو اتليتيكو اللي راهم تاهل لدوري ابطال افريقيا. اللاعبين راهم كاع تم يعني عندهم شوية خبره في الملاعب الافريقيه. donc الجزائر même les joueurs algériens ils sont avertis، mais ils vont pas se laisser faire. امين اكساس، 9 مشاركات في نهائيات كاس افريقيا. هذا المنتخب يحتل المرتبة 117 عالميا، يعني منتخب بين قوسين متواضع. ابرز اللاعبين عندهم لاعب يلعب لوفوندو، يلعب في نادي نعم في كاغلياري بايطاليا. فيه لاعب مودلولو يلعب في الاتحاد الاسكندري، ولاعب يلعب في اتحاد جده، وعندهم لاعب فالونسيان يلعب في جيماراش. جيماراش، كاين فالونسيان فرنسي. وكاين الوكره. وكاين في اسرائيل عندهم لاعبين يلعبوا. بواطا اللي يهدر. اللي يهدر. هذاك يلعب فيه. هل تعتقد بان هذا المنتخب بامكانه ان يشكل لنا عائق صراحة؟ احنا ما نتمناوش هذا الشيء. طبعا ما نتمناوش. ما نتمناوش هذا الشيء، mais هذه كره قدم. هذه كره قدم، اللاعبين واعيين بالمسؤوليه، c'est des joueurs professionnels اللي عندنا، ما راحش يكون على بالهم باللي كل لقاءات، surtout انت حيلعبوا ضد الجزائر اللي راح كما قلت انت toujours كنت تشوف اللاعبين تاعهم كيسقسيوهم يقولوا لهم المرشحين c'est الجزائر. الاول، المرشح الاول c'est الجزائر. donc انا نقول باللي اللقاءات كاع يكونوا صعاب، mais صعاب وكان حنايا المنتخب تاع الوطني ما نكونوش ملاح، mais وكان نكونوا bien concentrés، parce que كان نعاود نقولوا شوية اللور، الدورة اللي فاتت انا نقول في الكاميرون، وكان تعاود تشوف اللقاءات مع سيراليون وكذا. مع غينيا الاستوائيه. خرجنا من الدور الاول وكذا، mais كان تعاود تشوف كاين اللقاء الاول مع سيراليون ما حبش يدخل البالون. يعطيك الصحه، كنا كرينا des occasions. تسمى من ذاك كي ما تمشيلكش، mais لازم في الدورة هذه راهي déjà صرات لنا، déjà خرجنا نقطة واحدة. بنقطة واحدة. اليوم أنا نقول باللي اللاعبين راهم واعيين بالمسؤولية، c'est des joueurs أنا قلت لك professionnels، راهم يوجدوا في الدورة هذه، حابين يفرحوا الشعب، donc la balle في يديهم. واسمه المنتخب تاع الأنغولا c'est normal ما عنده ما يخسر، راح يلعب ضد الجزائر، ولا خسر يقول لك لعبنا ضد الجزائر، ولا دار résultat يقول لك exploit. exploit، هذا ما كان. علي بن شيخ، انت في كل مرة تقول بانه انا ما يهمنيش كثير المنتخبات الاخرى، نحضر لهم ونقرا لهم اللعب، ولكن اللي يهمني هو منتخبنا الوطني، المنتخب الجزائري، المنتخب تاعنا هو اللي يهمنا. لكن هذا المدرب يملك مدرب من جنسية برتغاليه، تقريبا c'est le même style de jeu كيما الموزمبيق. يعني احنا درنا مباراة امام الموزمبيق، خرج لنا سليماني، زاد خرج ماندي باصابه، رغم هذا فزنا بها بتألق كل من عمورة وتألق موندريا. هل علينا أن لا نخشى هذا المنتخب أو علينا أن نقرأ الحساب لكل صغيرة وكبيرة إذا أردنا الذهاب بعيدا في هذه الدورة؟ bien sûr، ما لازمش l'adversaire، ما لازمش نخافوه، لازم نحترموه. في ال football ولا في اي sport، l'adversaire faut le respecter، mais ما لازمش تخافوا، c'est-à-dire تدخل محضر باش تحط les mécanismes ديالك، باش تسيي انت دير المجهودات، tu essaies d'imposer ton jeu، ton style de jeu pour essayer de gagner. هذا هو l'adversaire. دوكا مليح، moyen، ناقص، انا sincèrement l'Angola ما نخافهاش، انا ما نخافهاش l'Angola. suffit que notre équipe soit en place كيما يلزم الحال. وشنو نحترموه، يلعب يديرنا شوية مع الاول المشاكل، بصح من بعد هذيك logiquement العقدة تنحل ونروحوا نجوزوا كيما يقول لك à l'aise normalement. إن شاء الله، هذا ما نتمناه لمنتخبنا الوطني في هذه الدورة. مشاهدينا الكرام، ابقوا معنا، فاصل ونعود للحديث دائما حول الكان في حصة في قلب الكان. سنتحدث أيضا عن حفل الافتتاح ولقاء كوت ديفوار الذي لعب.